Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Samir Abu Halaba and a new tutorial of Engel Easy. Here we go. Pronunciation. The strange sound of A. ايه ده؟ هو صوت الايه له صوت غريب؟ حرف الايه له اصوات غريبه؟ ايوه، كلنا عارفين صوتين، الآ والآ، كأني بقول بالعربي الألف المفخمة والألف المرققة. يعني عندي كلمة زي car فيها الألف مفخمة، fast فيها الألف مفخمة، heart. لكن عندي كلمة زي fat، man، كان فيها الآ حرف الإيه مرقق. لكن في حاجة غير كده؟ أيوه، في عندي حرف A يكتب ولا ينطق. يعني إيه؟ يعني silent A؟ أيوه، كلنا نعرف إن في silent S، في silent T، لكن في silent A. النهاردة هتعرف إن في silent A. بص معايا على تركيبة الحروف دي. C-A-L-L-Y. أي كلمة تنتهي ب C-L C-A-L-L-Y فغالبا، مع الأسف مفيش قاعدة 100% في اللغة الإنجليزية، خاصة فيما يخص البرونسيشن أو النطق، فغالبا أكتر من 90% من الأحوال ال A هتكون silent. إزاي الكلام ده؟ ادينا مثال يا أستاذ. حياك، اتفضل. أول مثال basically، وبالمناسبة basic S مش Z، ما بتتنطقش Z هنا. basically، اوعى تقول basically. logically ما هياش ابدا logically. physically الصفة physical والصفة فوق كانت logical، لكن لما بحولها إلى adverb ظرف أو حال بتتشال ال A من النطق فبتبقى logically and physically. historically مرة تانية الصفة historic أو historical، يمكن في حلقة قادمة نتكلم على الفرق بين الاثنين، لكن هنا لما حولتها إلى adverb صارت historically. dramatically sorry مش هشيلها. dramatically بنفس الطريقة، dramatic بقت dramatically. but هنا تيجي الأزمة. زي ما قلت لكم من شوية مفيش حاجة بنسبة 100% مع الأسف في قواعد الصوت في اللغة الإنجليزية، فبرغم اللي أنا قلته ده كله في استثناء. بص على الكلمة دي locally، locally ما أقدرش أقول locally. يبقى مع إن القاعدة سارية في أكثر من 90% من الحالات، لكن مع الأسف في نسبة بسيطة لازم أتأكد انها تتنطق كده ولا كده. يبقى انا النهارده عرفت معلومه جديده، وهو ان في الانجليزي سايلنت A في الامثله اللي كلمتكم عليها. طيب ايه تاني غريب على الاي؟ الغريب انك ممكن تكتبها A وتنطقها O. ايه ده ممكن؟ ايوه ممكن، وهقول لك امثله اكيد كلكم عرفتوها. مفيش حد بيعرف انجليزي ايا كان مستواه الا ومرت عليه كلمه all A-double-L. all ما بنقولهاش آل ولا آل، لا ايه مفخمة ولا ايه مرققة، بتتنطق او. all مفخمة all. وكل الكلمات اللي فيها التركيبة دي، هو في كلمات تانية في كلمات تلاقي في اخرها ALL وفي حرف واحد اتغير في الاول، زي ball كلنا عارفينها، fall اغلبنا برضو عارفها، mall كلنا بنروح المول. تمام؟ يبقى لو عندي AL اعرف ان ال A في اكتر من 90% من الاحوال هتتنطق O مش هتتنطق A. حتى في اسماء الدول زي مالطا، نيبال، walk ده ال هنا سايلنت، حتى لو ال سايلنت اثرت على الاي وخلتها او، لكن هيجيني استثناء بعد شويه وهره لكم، هيبقى فيها الاي سايلنت ال سايلنت برضو، لكن اتنطقت الاي اي عادي. يبقى almost، مالطا، نيبال، مالطا اللي احنا بنقول عليها مالطا، ونيبال اللي بنقول عليها نيبال. اوكي، يبقى حتى في اسماء الدول ما دام A وبعدها L ففي اغلب الاحوال هتتنطق O. ولكن تعالوا نشوف الاستثناءات اللي معانا.
بص على الكلمة دي alone ما هيش alone. along, alike, alabaster, aluminium, alcohol, align, alarm, and almond. almond. تعالوا ناخدهم كده مع بعض. مجموعة عملتها بلون أصفر والباقي بلون مختلف باللون الأبيض. ليه؟ لأن الكلمات اللي فوق دول عبارة عن كلمات مركبة. إيه كلمات مركبة؟ الكلمة بالأساس هي like, long و loan، وأضفنا على أولها prefix هو حرف ال A. البريفكس هو الحرف أو أكثر من حرف اللي بنضيفهم على أول الكلمة عشان تديني إما معنى آخر أو تحول لي الكلمة إلى جزء آخر من أجزاء الكلام. أكثر مثال عارفينه كلكم كلمة happy، لما أحط على أولها UN بتصير unhappy، سعيد غير سعيد. الآ من البريفكسز دي. اوكي، يبقى الكلمات دي اصلا مركبه، لان الكلمه مركبه فمش هينفع اني امشي عليها القاعده بتاعت الكلمه الاصليه. لازم الاي والال يكونوا في نفس الكلمه، مش يكون جزء في اول كلمه والجزء الثاني من اخر كلمه مضافه اليها. يبقى alone, along, alike. طب والكلمات الباقيه برضو مركبين؟ لا، الكلمات دي كلها دخيلة على اللغة الإنجليزية. يعني إيه؟ يعني مش إنجليزية أصلا؟ نعم، الكلمات دي ليست لها أصول إنجليزية، كلها إما جاية من اللغة العربية مثلا زي alcohol، أو جاية من اللغة اللاتينية أو اليونانية القديمة زي بقية الكلمات دي. alabaster اللي هو حجر المرمر، ألومنيوم كلنا عارفينه، align يعني يضبط، alarm ينبه، وآموند اللوز. لاحظوا هنا اتكلمت على walk وقلت انها ال A اتأثرت بال L برغم ان ال L silent walk، وزيها كلمة talk. لكن في كلمة almond برغم ان ال L silent برضو محدش ينطق الكلمة دي almond ابدا. اوكي، برغم ان ال L silent لكن ما أثرتش على ال A. يبقى ببساطة النهاردة احنا اتعلمنا ان ال A ممكن تكون silent، وان ال A بعدها L غالبا بتنطق O. تعالوا نشوف معانا ايه تاني.